هاي بنات، المهم هذا ال vlog جديد. المهم بزاف البنات طلبوني باش نوريهم داري. ايوا هنايا هذه هي الدخلة ديال الباب. شوفوا هذه راه الصاله باقا ما مفرشه ما والو، يلا دخلنا يلا اختي بدينا. راكم عارفين ملي كتكونوا يلا باديه وداك الشيء. المهم غير بشوية بشوية حتى نفرشو هنايا. شوف عندي واحد الكليسه زوين وها قدام الباب ماشي مشكل. المهم تما فين غنعلق التلفازه في ديك الكليسه يا اختي، وغندير salle à manger. ايوا هذا ال couloir هانتوما كيف ما كتشوفوا معنا. ايوا هانتي جاتني نيشان على الكوزينة. المهم تما كاين l'interphone داكشي. وهنايا هانتوما نوريكم الكوزينة كيفاش كتجي وكيفاش كيجي. شوفوا ال couloir جا على الباب. وهذه الكوزينة راه كتبان لكم صغيرة ولكن راه قاداني صراحة زوينة. ايوا هنايا ان شاء الله من بعد غادي نحيد هذاك الفورنو الفران وغادي ندير فورنو يا اختي cuisinier باش يشد ليا l'espace. وغادي نشري الشبكة هذيك اللي كتعلق. راكم عارفين حيت اصلا عندي كوزينه صغيرة، ولا جاب الله عاوتاني تيسير وجاب الله رزيق ان شاء الله غادي ندخل ال balcon الكوزينة، حيت عندي كوزينه صغيرة غير اللي دخلوا جوج ديال الناس صافي. عشنو عرفتي راه مضيقه بزاف والله. عرفتي ما كانت عندي شي مناسبة ولا شي حاجة ما غادي نلقى فين نوقف. ايوا اختي هنايا غسلت الماعن وجمعت وداك الشيء يا اختي. المهم ضروري من الحداقه، وها واخا مريضه وعيانه يا اختي، وراكم عارفين مع الثقل ومع هادي يا اختي. وقالت لي الطبيب ما خاصكش تنوضي راكم حيت شقلت وهادي. وهذا هو الباركو ها صغيور وداك الشيء. المهم حاطه فيه غير الماكينة وحاطه فيه حاشاكم الزبل، وتما دايرة هذاك الخمير. ان شاء الله من بعد غادي نحيد اصلا هذاك الباركو كامل حيت اصلا ما نافعني حتى شي حاجة. وهنايا عندي الكوزينة لاصقه حاشاكم مع الطواليط، وان شاء الله غادي نحيد داك الطواليط ونشارك الحمام والطواليط حتى هي صغيرة. ها انتم شوفوا يا اختي. المهم على قد الحال. المهم وهنايا الحمام. وهذا بيت الكلاس يا اختي، كي جاكم بيت الكلاس؟ شوف انا ضروري من الالعاب ما كيتجمعوش عندهم مع عندي وليد صغير، راكم عارفين الدار اللي فيها هذا. والصابون يا اختي، الصابون ما كنطلعش للسطح راكم عارفين مع تقلت وداك الشيء راه ما بقاش كنطلع للسطح نهائيا، وليت كنشربها في هذا الباركو. عرفتي هذا الباركو نفعني بزاف يا اختي والله. عرفتي راه حيت انا في ال premier وخاصني نطلع حتى ال quatrième يا اختي، راه كنسخف والله العظيم. واصلا الطبيبة مانع عليا خطيبيطي، قالت لي غير نعسي ارتاحي ما ديري حتى شي حاجة. المهم جيبي شي امك ولا اختك، نتوما عارفين الوالدة بعيدة بزاف ساكنة في العروبية ما يمكنش ليها تجي، وهي اللي مقابله الوالد. راكم عارفين العروبية كتبغي العوين وداك الشيء. وهذا بيت ولدي فرشو كليسه يا اختي، شوفوا كيفاش درت ليه. المهم كي جاتكم الكليسه زوينة ولا لا؟ المهم تعطوني الاراء ديالكم في التعاليق، ولا عجبكم البنات شي حاجة ولا المهم اللي بانت لكم شي حاجة ماشي حتى لهيك كتبوا لي في التعاليق. وهذه بيت النعاس، هذا بيت النعاس ديالي انا هنا. المهم هما اللي كانوا دايرين الماريو ديال الحيط، وراه ما فيش البلاكارات. وهنا حاطه موجده الحقيبة يا اختي كما كيقولوا، لا حقيبة الولادة يا اختي. راه موجده هنايا دايرة في الشكاره ديال البيبي، دايرة ديال التربية، دايرة فيها الوريقات ديالي ومهم المسائل ديال داكشي اللي خاصني نحط، واللبسات ديال التربية اللي غادي ندي. وتما في الباليزه حاطه حوايجي وحاطه داكشي. المهم راني رميت لكم الفيديو ديال حقيبة الولادة، اللي ما تفرجتش في الفيديو راه غتلقاه في القناة ديالي، تفرجوا فيها البنات. الا عجبكم البنات ديروا شي قليب. ايوا هنايا هذا علاش حاطه على الباركو، حيت عندي الباركو خاسر ويا اختي وكنخاف بزاف، حيت انا في ال premier وتحت مني اللي تحت مني داير بحال السلوم، هذاك الحديد اللي كيكون طالع بحال السلوم عرفتي طالع على الدار ديالي، كنخاف. ايوا صافي باش وغنحيد غير مني داك الخلعة، هبطت هذاك ال rideau ودرت هاد الماريو عليه وها غنبكالي وصافي. اما شوفوا داكشي ديال الله. ايوا هنا فرش هاد الزربيه، هاد الزربيه راه خديتها غير ب 80 درهم من السوق. كي جاتكم البنات؟ المهم راه كنعدي بها وصافي، حيت بانت ليا راشدة غير كيديروا. وهذا هو الماريو بلا بلاكارات ان شاء الله. عاد غادي ندير ليه حتى هو البلاكارات، وراكم عارفين يلا البداية، وان شاء الله غادي نفرشها وغادي نشارك معكم الفراش ديالي. ومهم دقه بدقة. ومهم البنات اللي عجبك اللي كانت شي حاجة زعما ما دايرها ماشي حتى لهي، نصحوا اختكم راه يلا باديه مازال ما عارفه حتى شي حاجة. ايوا هنايا كنوريكم الدار كاملة، شوفوا ما نخبي عليكم حتى شي حاجة. ايوا اختي المطبخ راه يا اختي ضروري من البخور، انا دايرة فيها الوريقه جمعه فيها داكشي.